سلام البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلاقيكم هذا الفيديو وانتم باحسن الاحوال. اذا كما وعدتكم، اذا عندي جبت لكم اليوم العطور اللي تديهم كل عروس، يعني عطور مثيرة، عطور جميلة، رائحة تاعها الله يبارك، ومن التجربة الشخصية، وهذوك شغل هضروا عليهم بزاف ناس. انا ما بغيتش ندير لكم قائمة حتى نجرب كامل هادو العطور بنفسي ونقول لكم. voilà، اذا قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا لي j'aime واشتراك وتعليق شباب كيفكم. اول حاجة وريتها لكم هذه السلة اللي راني دايرة فيها الصوالحي تاع les parfums، صوالح تاع les cosmétiques عفوا، يعني باه تدو نظرة كيفاش تحافظوا على المنتجات تاعكم، sinon ديروا في des cartons. voilà، اذا اول حاجة انا هادو العطور اللي شريتهم ماشي عطور اصلية، يعني كاين des testeurs كاين des copies، parce que العطور الاصلية راهم غاليين بزاف. voilà، وثاني حبيت نعطيكم رايي الشخصي في كيالي اللي راه داير ضجة كبيرة بالبزاف، وكامل الناس راهي باغية تعرف النتيجة تاعه، يعني تعرف est-ce que مليح est-ce que مشي مليح قبل ما تشريه. bon، انا شريت كيالي Apple اللي هو كما يقولك دار ضجة كبيرة وكامل الناس تهدر عليه، يعني يقولوا هذا وال vanille يعني sont les meilleurs. يعني وصراحة انا مين سييته، كشغل قبل كامل ما تحلية تبدا الريحة تاعه تفوح، يعني في الباطة تاعه وتشمي الريحة تاعه. الريحة تاعه جاية ريحة تاع les fruits، ريحة التفاح، ريحة الفواكه، عندها واحد الريحة شابة بالبزاف وتقعد فيك كامل la journée، malgré هذا كما قلت لكم ماشي original، وتبقى فيه الرائحة يعني super bien. البارفان تاني اللي شريته هذا Dolce Gabbana The Queen، donc باينة بلي من اسمه بلي حاجة شابة بالبزاف. voilà، هذا تاني ريحته vraiment classe بالبزاف، الرائحة الصيفية، رائحة الانتعاش، يعني vraiment شباب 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 بالبزاف. يعني انا ننصح اي وحدة تجربه وما تندمش عليه. يعني انا درت هادو الروايح دروك déjà نسجل والريحة راهي تفحفح كيما نقولوا في la chambre، ودارت اي وحدة الانتعاش، يعني vraiment شباب بزاف. voilà، والرائحة هذه الثالثة هي اخطر رائحة، هي كيما يقول لك شميت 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 بصح كيما هذه وحدها very sexy very sexy. انا كنت شريت واحدة اخرى déjà وريتها لكم في الفيديو السابق، وهذه دارت ثاني ضجة شريتها، بصح فيها واحد الريحة يا البنات، ريحة les cerises، ريحة جاية مثيرة attirer، تقعد فيك كامل النهار، يعني فيها يعني ما نقدرش نوصفها لكم اللي قد تشموها، ريحتها vraiment danger بالبزاف. ومغلطوش كي داروها اسمها very sexy لانه مثير، مهما تكوني انتيا مرا وما بين كيما نقولك 5 مترات وتشم وتقعد الريحة موراك، يعني تمشي كامل هذيك البلاصة تقعد فيك هذيك الريحة، يعني vraiment شرو منها البنات وما تندموش. الرابع عطر هذا L'Interdit Givenchy، normalement ثاني سمعتوه دار ضجة كبيرة، بصح صراحة انا تبالي بلي ما يستاهلش كامل هذا الضجة. هو تشوفوا la boîte تاعه rouge، mais هو الداخل جاي jaune، فيه ريحة الياسمين، الريحة اللي vraiment جاية خفيفة بزاف تاع الناس اللي ما تبغيش ريحة يعني قوية بزاف، يعني تبغي حاجة calme، ولا الناس اللي عندهم الحساسية، ولا الناس اللي اصلا ما يبغوش يديروا روايح بزاف، ولا تكوني دايرة بارفان غير زعما تبغي ديري deuxième parfum. parce que نعطيكم عفسه البنات، يعني هادو الروايح يعني تفوت عليك وحده دايرة كايالي كتعرفوها بلي دايرة كايالي، تفوت عليك وحده دايرة Very Sexy تعرفيها، بصح باش تكون ريحه تاعك مميزة كيما يقولك، ديري deux parfums، خلطي، ديري par exemple ديري The Queen مع L'Interdit Givenchy ولا مع Narciso ولا خلطي، يعني غادي تولي كيما نقولك ريحه. وحدك، يعني مع الريحة تاع le corps تاعك، يعني تعطيك انطباع وحدك. والريحة كيما نقول لك des fois من البعيد كي نجيو نشمو الريحة نعرفو بلي هادي بنادم جات، parce que toujours بنادم تعرفه من الريحة تاعه. وكاينه تاني هادي Narciso، يعني بلا ما نوصفها لكم كما عارفين Narciso ريحة الرومان، ريحة شابة تاع الصيف، ريحة vraiment شابة ننصحكم بها. كاين Narciso rouge وكاين ال rose، انا خيرت ال rouge parce que شكروا فيها بزاف. ماما راكم تشوفوا باللي كثرت من الغوج، هي جات صدفة في برك انا بغيت pack تاع ال Secret voilà. كاين هذا، كانت هذه النتيجة جات وما ندمتش عليها. كاينه هذه Pi، هذه جابوها لي ماشي جابوها لي من الامارات. هذا عطر mix رجالي ونسائي، ثاني ريحه تاعه ثاني شابه بالبزاف. هذا الاصلي تاعه، وكاين les copies ثاني. انا ما شفتش بزاف هنايا، mais انا كي شميته يعني vraiment عجبني. Voilà هذا ال packaging تاعه جاي شباب ثاني. ويديروه كيما قلت لكم يديروه رجال ونساء. وكاين ثاني سمرة mix رجال ونساء. انا راني باغية نزيد نشري pack تاع عطور خليجية، الا شريت راني نوريلكم. انا عندي هوس كبير ب les parfums. شكون اللي كيفي تخلي لي في التعليقات. كاين هذا ال Libre Yves Saint Laurent، هادي شريتهم miniature parce que نبغي نديرهم في le sac تاعي. Déjà هذا راني نستعمل فيه، غير بغيت نوريه لكم كفكرة باه تدو معاكم des parfums في ال sac. شرو هادو les miniatures، يتباعو هكا صغار، ديرهم في ال sac خير من تدي قرعه كبيرة. Voilà. كنت شريت ثاني هذا ال Brume. هذا ال Brume انا يعني اول مرة نجربه، من la marque Freederm، و vraiment ثاني ريحه تاع les fruits، يعني ريحة الانتعاش. هذا même ديري فوق القش، ديري فوق خماراتك وكاع ما يخليش les taches. هذه الحاجة المليحه في les brumes. Les parfums انا نخاف منهم شوية من هذه الناحية تاع يخلولك في الملابس تاعك. وشريت ثاني عطر الرومان. Voilà العطر الروماني يديروه في العروق كيما نقولوا، في الاماكن تاع اليد، ولا يديروه تحت الرقبة. Sinon هو يستعمل مع خلطات parce que يجي شوية ثقيل، même كي غادي ديريه هكا في يدك غادي تحسيه انه يتلصق، donc ماشي هكا. من الاحسن ديريه مع زيت جونسون ولا تخلطيه، اذا يخرج لك هذا الاخر. Même اللي صنعوا اللي يبيعوا les parfums تقدري تقولي لها عطيني عطور بالمسك الرومان، يصنع لك خليط وردي لي الخبر. والبنات كنت شريت ايضا هادو الورود يعني لسهرات رومانسية، وكنت شريت هادي جيلات ب les recharges هادو، فيهم 7 pièces، 6 pièces عفوا، vraiment شابين بالبزاف. و قبل كانت عندي وحده نستعملها، وهذه شريتها الثانية، يعني نحو super bien. Voilà. اذا البنات انا هادو هما les parfums اللي راني شريتهم. نتمنى انه يعجبوكم. الا كاين بارفان واحد اخر شباب، قولوا لي في التعليقات، لانه انا vraiment نبغي هادو les parfums، وصدقوني والله العظيم راني نزيد عليكم الريحة تاعهم vraiment شابه، surtout للناس اللي تبغي الريحة sucrée. بما انه رانا في موسم الصيف، ننصحكم كي تبغوا تشرو بارفان شرو sucré، يعني sucré و les fruits عفسه كيما هكا. Sinon شرو تاع الانتعاش، هما نقولهم فيه ريحه النقا، يجو كيما ريحه Dove. هادو نوعين تاع les parfums اللي نديرو في الصيف. ما les parfums هادوك الثقال ولا كي par exemple العطور الخليجية وكا، هادو ينديرو في الشتا بنكونو كيما نقولك في الصورة. Voilà. اذا هذا انا ما داوليش ميزانية كبيرة بزاف، وشريتهم من صفحة، من الاحسن ما نقول لكمش هي الصفحة، لكن صفحة مشهورة جدا في التيك توك ودير les lives، je pense بلي تعرفوها. Voilà، donc شرو البنات وما تندموش. Bon، انا هادو افضل العطور اللي شريتهم، جربتها معكم. شريت واحد اخرين ما عجبونيش، بصح هادو اللي عجبوني راني وريتهم لكم. Voilà، و déjà استعملتهم كامل شحال من خطره، هذا باه وريتهم لكم باه ما تتحشالكمش البنات. كل وحده والميزانيه تاعها. بالنسبة لكايالي، انا كنت شريت هذه كايالي تاع marshmallow، déjà استعملتها وكملت عمرتها ثاني، ريحتها vraiment شاب، لانه كايالي كاين عده اذواق. ال apple هذه اللي شريتها الغوج vraiment روعه، نعطيها لكم كان نجو نديرو la note 1000%. هي و Very Sexy، c'est les meilleurs parfums اللي استعملتهم حتى دروك. Voilà، même le marshmallow، c'est vrai، marshmallow ولا Libre Yves Saint Laurent، يعني هادو كامل شابين، بصح هادو اللي قلتهم لكم sont les meilleurs، يعني افضل العطور بدون منازع. كما نقول لك ما شاء الله، يعني ريحتك تبقى تفحفح من البيت. اذا الى وصلتوا هنا ما تنساش ديروا j'aime واشتراك، والى اللقاء.